السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. كل عام وانتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال والطاعات، ونسأل الله سبحانه وتعالى لنا ولكم القبول. من السنة، نعم من السنة أن توسعوا على أنفسكم رغم مآسي الأمة ورغم ما نلاقيه نحن وأنتم من صعوبات. ومن السنة كذلك أن تجتهدوا في أن تسعدوا أبناءكم وبناتكم وأهلكم. ومن السنة أن تظهروا السرور والفرح رغم كل ما يصيب الأمة والمسلمين من بلاء وصعوبات. لكننا حينما نوسع على أنفسنا ونسعد أهلنا بالفرح والسرور يجب أن نتذكر أن صفوة الأمة خيارها فضلاؤها في السجون، زبدة الأمة نخبتها في السجون. نتذكر أن من في السجون هم من لهم علينا فضل في محاربة الفساد، في إنكار الظلم، في إزالة الطغيان وإنهاء الاستبداد. نتذكر أنه ما من عالم عامل أو داعية صادق أو ناشط مخلص أو ناصح أمين إلا وقد أودع السجن وتعرض لصنوف الأذى. نتذكر أنهم أودعوا السجن لماذا؟ من أجل أن يصفوا الجو للظالم، يعتدي على الحقوق، يعتدي على الأموال، يعتدي على الأعراض، وللفاسد الممكن أن ينشر فساده كما يشاء، وللطاغية أن يقمع كما يشاء، وللمستبد أن يسكت صوت من يشاء، ولعدو الدين أن ينشر إلحاده وكفره كما يشاء. السؤال هو كيف نقبل أن يكون هذا الحقير هو الذي يقرر مصير الكبير؟ كيف نقبل أن هذا الذميم هو الذي يسيء ويهين ويؤذي العظيم؟ هؤلاء المعتقلون أقلهم عقلا أذكى من هؤلاء الحقيرين، أقلهم ثقافة أعلم من هؤلاء الحقيرين، أقلهم استقامة أنظف وأنقى من هؤلاء الحقيرين. كيف نقبل إذن تغييب هذه العقول الجبارة والشخصيات الحكيمة وتمكين هؤلاء الأراذل التافهين؟ أقول حين يجتاحك الغضب ليس فقط من أجل اعتقال هؤلاء، حين يجتاحك الغضب من الاستبداد، من الظلم، من الفساد، حين تحمل هم العاطلين والفقراء والمحرومين، أو أن تكون أحدا منهم المحرومين من السكن، أو أن تكون ممن تعرضوا لمظلمة معينة، وحين ترى أموال بلدك توزع بالمليارات لدعم الطغاة وأعداء الأمة، وحين يغلب عليك الخوف من تردي الأمن والانحلال الأخلاقي، وحين ترى سياسة بلدنا الخارجية في خدمة الأعداء ولا تخدم لا وطن ولا شعب ولا دين، وحين ترى القضاء ألعوبة بيد المتنفذين مسلطا على رقاب المصلحين ووسيلة لأكل الحقوق، وحين ترى الضرائب تفرض عليك من أجل أن أنت تدفع فاتورة الفساد والتبذير، حين ترى هذا كله وتعلم أن إنكاره واجب والسعي لإزالته فريضة والسكوت عنه إثم والرضا به جريمة، حين ترى هذا كله وتدرك أن الاستمرار في السكوت دمار لهذا الوطن وأهله، حين تدرك ذلك وتحس أنك مقصر أو عاجز، فلا تنسى أن هناك من لم يقصر ولم يعجز. هناك من تقدم لرفض الظلم وإيقاف الفساد، هناك من بادر للدفاع عن الكرامة والحرية، هناك من بذل نفسه لمحاربة الاستبداد وإقامة الشورى وتحقيق العدل، هناك من ضحى لأجل أن لا يبقى لأحد حصانة من المحاسبة والعقوبة، هناك من عانى من أجل أن تعود هوية الأمة إليها وتعيش في كنف الدين الصحيح بلا نفاق، بلا مزايدة، بلا كذب وبلا تضليل. سعود الهاشمي، موسى القرني، عبد الله الحامد، محمد القحطاني، الشيخ الطريفي وغيرهم كثير، عشرات مئات ألوف من المعتقلين من عظماء هذه الأمة. لماذا سجنوا ولماذا بقوا في السجون؟ لأن خروجهم من السجن خطر على المستبد أن ينتهي استبداده، خطر على الفاسد أن يحاسب على فساده، خطر على الظالم أن يكون هو المعرض للعقوبة بسبب ظلمه، خطر على المتلاعب بالأموال أن يوقف تلاعبه بالأموال، خطر على المبدل للدين والمزور لثقافة الأمة أن يصير في عينها خائنا خيانة عظمى. الهاشمي والقرني والحامد والقحطاني والطريفي وغيرهم أدوا الواجب الشرعي في كلمة حق عند سلطان جائر، نحسبهم أدوا هذا الواجب وضحوا من أجلنا في استعادة الحرية، في استعادة الكرامة، في إقامة العدل، في تحقيق الشورى،
ولا يزالون صامدين في السجون نحسبهم، يرفضون التنازل ويصرون اللامساومة فيما يعتبر حقا للأمة. من حقهم علينا أن نضحي من أجلهم ما داموا قد ضحوا من أجلنا ومن أجل ديننا ومن أجل عزة بلادنا. من حقهم علينا أن نسعى لإخراجهم مرفوع الرأس يمثلون الأمة ويعاد لهم كل اعتبار. من حقهم علينا أن نجعلهم رموزا لا نرتاح حتى يكونوا في مكانهم الصحيح، ليس فقط أن يخرجوا من السجون بل يكونوا في مكانهم الصحيح وهي الريادة في المجتمع والقيادة في هذه الأمة. من حقهم علينا أن نجعل إخراجهم من السجون أولى الواجبات وأهم الأولويات. أقول إذا أردت أن تعالج البطالة أو الفقر أو الجريمة أو الفساد والانحلال الأخلاقي أو تعالج فشل السياسة الخارجية والداخلية أو أن تساهم في إعادة الحقوق لأهلها وإصلاح القضاء أو أن تساهم في تحقيق التنمية البشرية والمادية الصحيحة واستثمار مقدرات البلد بطريقة صحيحة، وإذا أردت أي من ذلك فلا عليك إلا أن تسعى لإطلاق سراح هؤلاء جميعا بلا استثناء. هذا ليس مندوب ولا سنة ولا حاجة اختيارية، هذا واجب شرعي. التقصير فيه ليس إثم فحسب بل هو سبب في عقوبة الربانية على الأمة كلها. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. الواجب هذا الواجب الذي ذكرته متعين عليك أيا كان موقعك، سواء كنت في الجيش أو في الأمن أو في صناعة النفط أو موظف عادي أو كنت رجل أعمال أو طالب أو حتى عاطل، فكل منكم على ثغرة وعليه أن يجتهد في براءة ذمته وقيامه بمسؤوليته. ليكن هذا العيد مذكرا لنا بأن آلافا من فضلاء الأمة في السجون، ومذكرا لنا بأن علينا واجب إتمام مهمتهم ما دامهم بادروا بهذه المهمة، فلا بد أن يتم هذه المهمة في إزالة الظلم والطغيان والفساد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبصرنا وإياكم بالحق والواجب ويلهمنا وإياكم المبادرة إليه ويوفقنا وإياكم للصبر والمصابرة والإصرار عليها. اللهم أيد دعاة الحق في كل مكان واجمع كلمتهم ووحد صفهم واربط على قلوبهم وثبت أقدامهم وأنزل عليهم السكينة ووفقهم للنصر والتمكين. اللهم عليك بالحكام الظلمة، اللهم اكشف سترهم، افضح نفاقهم، أسقط هيبتهم، واكسر شوكتهم وسلط عليهم. اللهم أعنا على تمكين الحق وإزالة الباطل وهزيمة الفساد وإقامة العدل وتحكيم الشرع على وجه الصحيح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، وصلى الله على سيدنا محمد، وكل عام وأنتم بخير.